अब मैं दावत देना चाहूँगा मोहम्मद सुफियान को कि वो तशरीफ़ लाएँ और अरबी में नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाएँ। مصطفى مصطفى منبع الإصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فغشوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليك والسلام عليك للسماء انتقى فأدى من نقى غدا وجهه لهرا مشرقا كان في عطفه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم خلقا مصطفى مصطفى منبع الإصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا مصطفى مصطفى منبع الإصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا.